أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم داخل البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشهور منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله آسفه وجبريل خادمه والقرآن مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريب رحمة للعالمين رحمة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين عرش اعظم برسول ازلی تھا عرش اعظم برسول ازلی تھا ڈالی ڈالی میں علی اور ولی تھا ہے سبز پتوں پہ حسن اور کلی پہ زہرا سرخ پھولوں سے حسین بن علی کا
چلتے آسان بلکواری تھے تے چل حسین جیا نہیں چڑھتا وقت نماز قاضی چڑھتا بنا سے تسبیح پڑھتا اللہ کی نور سے ظاہر ہوئے پانچوں تن محمد اشعری و فاطمہ حسین حسن جد حسن والحسین جد حسن والحسین مولانا و مولا ابو القاسم محمد بن عبد الله نور نور الله يا أيها المستغفرون بنور جماله مظهر نور الهدى بلغ العلا بكماله مولا علي مشكل مشاء حسن الجاني جمالي حسنين جاني فاطمة حسن الجميع إسلامي يعني محمد مصطفى صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا